Yacine, merci. Alors bonjour, bonsoir les amis. Donc je vais juste attendre. Je suis Anas. Et voilà. Donc on va attendre encore quelques minutes avant de commencer. Et puis je tiens à m'excuser pour le décalage. J'avais cru que c'était un décalage de 8 heures. Vous savez, leur été, leur winter. Donc c'était pas évident. Moi j'attendais, je croyais que c'était à midi. Donc midi heure Vancouver. Et puis je me suis rendu compte que j'étais déjà en retard. Donc je tiens à m'excuser. On va attendre encore quelques minutes. Alors le but de ce live, c'est que j'aimerais bien vous donner une idée générale du processus. Donc l'Express Entry, l'entrée express, ou la كيسميوها الهجرة السريعة. J'aimerais bien juste vous donner un aperçu général. Et il y aurait d'autres lives, probablement d'autres vidéos, parce que j'aurais besoin d'un PC pour vous montrer un peu sur PC comment ça se passe, les sites, les différents points, les différents, je dirais, milestones du process. Donc, pour vous donner une idée, avant, que tu es Canada, donc tu te dis que c'est 5 ans, il faut attendre 5 ans. Moi, personnellement, c'est l'idée que j'avais, qu'il faudrait un avocat, ou 5 ans, alors où je connaissais que le Québec. Donc pour moi, Canada, ça serait résumé au Québec. Alors que c'est pas non. Donc Canada, bled kbira, bzef, c'est le pays continent, vraiment, vraiment kbir. Ou avec des petites recherches, on s'est rendu compte que qu'il y a le process ديال الهجرة السريعة ديال l'entrée express et que تقدر après 6 mois تاخد الفيزا ديالك تاخد البي ار ديالك وتجي لهاد البلاد هادي. Et بقينا كنديرو des recherches, on pose des questions grâce à des amis à qui je dis vraiment merci هما اللي صراحة قالوا لنا فوالا راه كاين
راه مون فرير مشى، راه ان كوليغ مشى، اون كوليغ راها في اوتاوا. دونك بقيتي كتسمع ان هذا مشى هذا مشى هذا مشى، tu te dis فوالا هاد الناس هادو مشاو. دونك بقات كتدخل لنا ليدي في الراس ديالنا. هو سي ان بروسيس اللي نقولوا ستريت فورورد. ça veut dire que من نهار اللي كدير لابليكاسيون ديالك كتجيك لانفيتاسيون، ما عندكش بزاف ديال الوقت ماكسيموم. حنا اش ديري باسكو دابا ولا شويه الزحام، عندك واحد 8 موا اون موين، ça peut aller حتى 1 an الا كان عندك sécurité poussée. وشكون دي كا اللي ابري 2 موا سولمون خرجات لهم دونك انت وزهرك. مي en général هما كيقولوا لا moyenne c'est 6 mois. كيديروا واحد لك 6 mois pour traiter le dossier. 6 mois comparé à 5 ans c'est rien honnêtement. زعما 6 mois حتى ل 1 an c'est rien. li زعما je dirais la chose la plus difficile في هذا le process هي la prise de décision. se dire ok انا غنمشي لكندا، انا جو في ديميسيوني من الخدمه ديالي وغنمشي، انا جو في تو بلاكي، جو في تو ليسي داريير مو وغنمشي لواحد البلاد جديده جو كوني بيرسون. هذه هي لا بلو ديفيسيل، وهذه هي اللي خصك انت تو لافرونت. علاش؟ لان النهار اللي تدي صافي انا غنمشي، اي اوبستاكل جاك غتلقى له الحل. ولكن الا كنتي انت شاك وكتقول وما نعرف المهم هذيك اللعيبه ديال انا غنجرب على الله، خويا ما تقدرش توصل حتى ما تصبرش حتى للاخر. دونك باش تكون هذه الاولى، دونك خصك دير لا بريز دو ديسيزيون بينك وبين راسك. خصك تكون عارف راسك علاش اصلا باغي تجي لهاد البلاد. واش بوغ لا كاليتي دي، واش بوغ تكمل قرايتك، واش باغي دير شي سيرتيفيكاسيون، واش باغي تزيد لقدام يعني جونغ باغي دير ان بروجي، باغي تلونسا في شي حاجه، واش باغي تجي انت هاد البلاد على السياحه. راه كاين اللي كيبغي يجي لهنا غيمشي للجبال، يمشي يدير الهايكينغ. دونك انت في الاول خصك بينك وبين راسك دير بعدا سي كوا لا موتيفاسيون برينسيبال باش تجي لهاد البلاد. هادي هي الاولى. وعلاش باغي تجي؟ اييه انت باغي تجي لكندا، ولكن ابخي شنو؟ واش باغي تجي لكندا على وليداتك؟ واش باغي تجي لكندا باسكو سمعتي هنا الدنيا زوينه بغيتي حتى انت تجي تشوف؟ دونك هنا كيبقى هادي بينك وبين راسك، هادي عندها علاقه بك انت او طونك بيرسون. بينك وبين راسك خصك دير هاد لا ديفينيسيون. pour moi c'était pour la qualité de vie وباغي نكمل قرايتي وباغي ندير اون سيرتيفيكاسيون. دونك هادو سيتي 3 بحال نقولوا لي موتيفاسيون ديالي. انا هادشي علاش بغيت نجي لهاد البلاد. كاين اللي كيبغي يجي ياخذ غير الوراق، كيقولك انا غنمشي 3 ans 4 ans مزيان ناخذ الوراق نولي عندي اكسي للموند صافي ورجع بحالي. كاين اللي كيدير غير كياخذ اني صاباتيك من الخدمه ديالو، ابخي لاني بروشين كيجي كيخدم واحد شهر، كيرجع للمغرب كيخدم شهر وكيدير جديغي مالادي، عاوتاني كيرجع هنا كيبقى حيتاش خصك تجلس واحد المده هنا في كندا، كيبقى غادي جاي نهار كياخذ الباسبور ديالو صافي كيرجع للمغرب كيدخل بحالو كيلقى البوست ديالو باقي كيتسنى. دونك كاين بزاف ديال لي موتيفاسيون. دونك انت خصك تعرف راسك شمن وحده فيهم. واللي نقدر نقول لك انه لا جيتي لهنا تو سري جامي ديسو. علاش؟ حيت هاد البلاد هادي تالمون مطوره وتالمون فيها داكشي زوين كتصدم، كتقول ما يمكنش هادشي يكون زوين بحال هكا. دونك هادشي غير اون جينيرال، غير انا كنقول لكم فوالا زعما بينكم وبين راسكم خصكم تكونوا عارفين شنو باغيين. عارف داير راسك من هنا 3 ans خصني هذيك الحاجه، من هنا ل 5 ans خصني نكون درت. دونك كدير راسك واحد تايم لاين، كدير راسك واحد لوبجيكتيف وكتحدو بالوقت وكتحدو بكل شيء. بعد انا من هنا 3 ans بغي نكون عندي الوراق أنا يعني انت ولا موتيفاسيون ديالك. دونك انا كما قلت لكم هذا سي ان بروسيسوس ستريت فورورد، سيتادير كتبدا اونتر ما كتبدا كتسالي. دونك عندك 6 mois انو ماكسيموم ماكسيموم باش كتجي لهنايا. نتوما عارفين كندا ils se sont lancé un programme d'immigration. دونك هو لو بي اللي نقدر جديري سو ريزيرف انه لو سول بي او موند اللي عنده هاد لو جونغ دو بروغرام ديال انه كيبغي لي زيميغرون. دونك كيدير لهم دي بروجي، كيدير لهم دي بروجي بروفانسيال. دونك كيشجع الناس يجوا عنده. داكوغ دونك هما ديجا راه تكونوا سمعتوا انه بوندون بور 3 ans باغيين 1 million
d'immigrants اللي هي فريمون سي بوكو صراحه وكتحس باللي فريمون الناس من العالم كيبغيو يجيو لهنايا. دابا انا جيت لهنا لبريتيش كولومبيا كنلقى بزاف الناس ديال من لاتين امريكا، كنلقى بزاف ديال الناس من لازي كيجيو لهنا باسكو كتجيهم قريبه. دونك فريمون كتلقى الناس من لوروب دي فرونسي دي زالمون، دونك كتلقى ديفيرونت ناسيوناليتي كيجيو لهنايا. دونك عارفين ان هاد البيي از ويلكامين immigrants. اصلا هو راه لا ماجوريتي ديالو سي دي ايميغرون. لا ما لقيتيه هو كتلقى الغران بير ديالو كان جا من لوروب دو لاست وجا وهنايا وتزوج وولد كيقول لك انا ام ذا فيفث زعما جينيريشن، ولكن ماي جراند بيرنتس مثلا جاو من بولونيا ولا. دونك فهمتي، دونك هذا سي ان بيي اللي طلع بلا ايميغرون. دونك هنا في هذا البروسيسوس ديال لونطري اكسبريس كاين 3 ستاج 3 stages. عندك لا بروميير ستاج الاولانيه هي اللي فيها لي تيست لينغويستيك اي ليكيفالونس. دونك انت هذيك الفيرست ستيج اللي كتبدا توجد فيها لي دوكيومون ديالك. دونك كتبدا بتوجد. سيكند ستيب عندك لا كرياسيون دو بروفيل ديالك ديال لونطري اكسبريس و يو سبميت يور ابليكيشن. دونك هنا كتبدا كتقول اودي سي بون وراقي واجدين، انا لي سكور ديالي مزيانين، دونك سي بون غنكريي لو بروفيل ديالي و دونك دابا غنعطيهم لي دوكيومون ديالي. مي كتجيك لانفيتاسيون كتعطيهم لي دوكيومون ديالك كتبقى تسنى. دونك هنا كيبدا ديك لا فاز الثانيه يو سبميت يور ابليكيشن، موراها كتبقى تسنى. وستيب الثالثه هي اللي واعره، هي باش كتخرج لك كونفيرماسيون ديال بي ار ديالك، كيعطيوك الفيزا ستامب ديالك. دونك لا فاز الثالثه هي باش كتبدا توجد حويجاتك باش تجيب حالك لهاد البلاد هادي. دونك هنا انا غنهضر على كل ستيب غير دو مانيير جينيرال باسكو ابري خصني نبقى نتعمق ونقول لكم مثلا كل ستيب لي سو ستيب ديالها وها شنو سكيل فو فير سكيل نو فو با فير. دونك هنا كتبدا جو ديغي كيبداو الناس فهمتي كتبغي فريمون انك تكون عارف اون ديتاي. دونك انا غنهضر لكم دابا على دي كيسيون كيجوني شكون الناس مثلا اللي يقدروا يديروا الانتري اكسبريس. دونك انتري اكسبريس كاين 3 كاتيجوري. دونك انتري اكسبريس سي بور لي سكيلد وركر. شكون هما سكيلد وركر؟ هما الناس اللي عندهم دي بروفيل مزيانين، ماشي ناس ما خقارين ما خدامين ما والو ما عنده اكسبيريونس ما حتى شي حاجه خصو يجي لكندا. نو كندا كدير لو فلتر. دونك انت ملي كتجي لهنا كتلقى غير هادوك لي جديري لي او بروفيل فريمون. كتلقى الناس انا جديري فريمون لي او بلاسي كتلقاهم هنايا. انا جو باغ با مثلا من المغرب، انا كنهضر مع الناس مثلا جايين من المكسيك ولا جايين من مثلا من كولومبيا كيقول لك انا كنت خدام في بلاصه فلانيه جيت ماناجير دو جو سي با كوا. دونك فريمون كتلقى غير الناس اللي لي بروفيل اللي مزيانين. هاد سكيلد وركر فيها 3 تيب. دونك عندك سكيلد وركر تايب 0 اللي هما بحالي انا اللي كيكونوا مثلا فاينانس مانجر، او مثلا كيكون مثلا كونستراكشن مانجر، او مثلا كيكون ريستورانت مانجر، او مثلا كيكون جديري مثلا انجينير، او يعني كيكون دي بروفيل اللي مثلا اللي خدامين في هاد لي دومين ديال الفينانس، الادمينستراسيون، بيزنس ادمينستريشن، مثلا الكونستراكشن، مثلا الريتيل. يعني هاد الناس هادو اللي كيكونوا هاد اللي عندهم هاد لي بروفيل هادو. وكاين سكيلد تايب اي اللي هما كيكونوا مثلا كمبيوتر بروغرامرز، اللي كيكونوا مثلا دكتورز، نيرسز، اللي كيكونوا مثلا دي زافوكا. دونك هادوك الناس اللي كيكونوا عندهم لي بروفيسيون ليبرال. وكاين تايب بي، هادو الناس اللي كيكونوا عندهم الحرفه، اللي عندهم تكنيكال جوبز. وباي ذا واي هنايا تكنيكال جوبز ار فيري ويل بيد. يعني الناس اللي هنايا الحرفه اللي عنده حرفه في يده، النجار او مثلا بلمبر او مثلا شي واحد هكا كيخدم حرفه، راه كيتخلص مزيان، كيخلص احسن من فاينانس مانجر تو بي اونست. هنا عندهم
لا بيرسيبسيون ديال الحرفات ولا بيرسيبسيون ديال الخدمات مبدلين. حنا في المغرب عندنا الواحد مثلا اللي في البيرو اللي كيكون مثلا كيمشي بكوسطا الخدمه، هذاك هو اللي جو سي با كوا، هذاك هو اللي وصل زعما. هنا نو they don't care. عرفتي هنا فريمون بلومبيير عنده فريمون كيتخلص الاورلي مثلا الويج ديالو احسن من سي اف او. والله نقدر نقول لكم بحال هكا. سي بيزار، كتجيك بيزار في الاول مي ابري تو كومبرون باسكو داك لو بلومبيي راه مشى دار سيرتيفيكاسيون، سي ان بلومبيي سيرتيفي. دونك هذاك راه قرا دار لي ستاج مشى، فهمتي؟ حتى هو راه فريمون داز من ان بروسيسوس طويل، ماشي بحالنا حنايا، ماشي بلومبي ديال المغرب مثلا اي واحد ما دار والو كيمشي كيتعلم حرفه وصافي. دونك هاد لي تيب هادو ديال لي بروفي كاينين. انا جو فو ليسخي دي ليان ابري وكل نهار. دونك ابري في هذا غير انا باقا ما قديتش السيت اب هنايا، دونك باقا الدار عندي مرونه، باقا شحال من حاجه ما شريتهاش، باقا ما عنديش الصوفه. دونك باقي فهمتي باقا جو سوي في بروسيس ديال كان انستالي الدار ديالي. اون فوا جو في مانستالي غناخذ البيسي، غناخذ كاميرا وان شاء الله غنبقى نوريكم هكا غيالمون في البيسي سكيل فو فير، فين خصك تمشي دير لا ريشيرش. علاش؟ حيت هاد البلاد هادي الحمد لله عندهم لابوندونس لانفورماسيون، وحنا اون ني با ابيتوي تو بي اونست. حنا اون ني با ابيتوي ان نجيو نقراو. علاش؟ لان حنا ما عندناش لانفورماسيون هكا فيما مشيتي تلقاها، خصك تهز عينيك. وانا صامي تاريفي من بعد من الحاجات اللي فريمون طرائف اللي وقعوا لي هنا، انك تمشي تسول شي واحد كيقول لك او اتس ذير you have just to read this ولا شي حاجه فريمون كتبقى انت كتحشم، كتقول ويلي انا غادي كنسول السيد وهي هي مكتوبه حدايا، عندهم كل شيء مكتوب، خصك غير تفتح عينك وتقرا. حنا ما عندناش هذيك المايند سيت ديال انني ندخل ونشد ان سيت ويب ونبدا نقلب. هما سي فري كو لي سيت ويب ديالهم في الاول كيخلعوك، يعني علاش؟ لان انت ما مولفش دو ان، وهما عندهم هذاك لو رونفوا، كتلقى هنا كتبقى تكليكي كيدخلك ان نوتر سيت، كتكليكي في هذاك لو سيت كيعطيك ان نوتر سيت، وكتبقى غادي كتلقى راسك فتحتي واحد 5 ديال لي سيت عاد وصلتي فين بغيتي. دونك هنا خصكم تاخذوا هذيك لابيتود. علاش؟ باسكو هذيك لابيتود كتعاونك ملي كتوصل لهنا، كتعاونك انك اي حاجه بغيتيها كتلقاها اونلاين. هنا قليل فين تو ديبلاس، كلشي اونلاين، كلشي باغ تليفون. دونك عندهم ان سيستم تري زعما افيشنت. دونك انا غنرجع دابا لهادوك لي سكيل تايب اللي قلت لكم 0A and B. دونك هادو كنخلي لكم ان لين وتشوفوا تقراو عليهم، قراو باغ كيوريوزيتي، قراو شوفوا قولوا ودي انا فين من هاد الناس. داكوغ دابا غندوز السؤال الثاني، واحد اخر كيجيني ديما كيسولوني الناس كيقولوا لي مثلا اي حنا بدينا ولكن ما عرفناش النوك ديالنا. النوك ديالنا هو الناشونال اوكيبيشنال كود. انا مثلا خدام كونترولور دو جيستيون ولكن انا ما عرفتش الكود ديالي، باسكو هما هنايا غير بور فوز اكسبليكي. هنا الناس كيخدموا البروفيسيون ديالك عندها ان كود، كتلقى مثلا ان 1101 ان 1102 ولا 03 ولا كتلقى الخدمه ديالك مكلاسيه، وهادشي مكلاسي باغ جروب، مكلاسي باغ سو جروب، وكتلقى مثلا فامي دو ميتي. انت مثلا الخدمه ديالك سي ديفيسيل انك تلقى الخدمه ديالك. دونك كيسولوك كيفاش انا مثلا خصني نشوف هاد النوك ديالي، باسكو النوك il est très important هو كيحدد لك بحال نقولوا حنا المسار ديال لابليكيشن ديالك. دونك انا غنخلي لكم ان لين بور لو سيت ويب وفيه لي نوك كاملين ديال الخدمات كاملين، وحاولوا انكم تمشيو ديروا ان افور وسيروا شوفوا. انا في الفاينانس، دونك غنمشي نقلب فاينانس فاش من حاجه، واش في الاوديت، واش في التريجري، واش في خدام انا مثلا في الاكاونتين، ولا خدام مثلا في سيرفيس ريسك مانجمنت. دونك كتبدا تقلب ها لي سو جروب، ها اللي قلت لكم. دونك لي سو جروب انا في الاكاونتين مثلا انا اي ام جونيور اكاونتنت اكاونتين كاينه، غتلقى السينيور، غتلقى المانجر، غتلقى دونك كتبقى تلقى. دونك كاينه بزاف ديال لي سو جروب. هادوك لي سو جروب
كتبقى تقلب على النوك ديالكم. حنا انا بيرسونيلمون جافي ان بوست اللي هو بحال ما كايناش ليكيفالونس ديالو هنايا ولا ما كايناش نفس السميه. ان كونترولور دو جيستيون، كونترولور دو جيستيون في المغرب راه بريسك كيدير كلشي، كيدير تريزوري، كيدير المهم كوست مانجمنت. هما عندهم هنا لا سبيسياليتي. كتلقى واحد كوست اناليست، كتلقاه مثلا كوست مانجر، كتلقى فريمون كيدير خدمه بيان سبيسيفيك. دونك حنا بوغ نو هذاك البوست هذاك اللي فيه بزاف سيتي ديفيسيل. شنو درنا؟ هذه لاستيوس اللي حنا درناها بوغ لو كا ديالنا حنايا. دونك شدينا درنا شنو سميتو ميرسي ياسين. درنا شنو سميتو مشينا بقينا كنقلبوا على جوب اوفرز. كاين واحد لو سيت ويب دابا نهضر عليه اللي هو جوب بانكس، ان سيت هذاك مزيان ديال الغوفرنمون. دونك كتقدر تلقى فيه دي خدمات كيكونوا دايرين دي بارتناريا. هنا كيشجعوا الناس صراحه، كيقول لك اودي انت اياه تو ان جو ديري نتايا واحد السيد ان بروموتور جيتي تو انفيستي لارجون ديالك. كيعاونوا الدوله، كتعاون الناس اللي كتبغي تانفيستي وكتقول له فوالا البروجي ديالك خصك تلقى الناس اللي مزيانين، خصك تلقى سكيلد وركرز كيبقاو يعاونوا. دونك يدخلوا اون بارتناريا مع الناس، مع الشركات. دونك هذاك الجوب بانكس حنا شدينا شنو درنا؟ حنا درنا لانفيرس. مشيت كنقلب في جوب بانكس بلوتو ياسين اللي مشى كيقلب في جوب بانكس. قلب في جوب بانكس بقى كيشوف شنو هما الخدمات اللي قرابين لينا. دونك قرب الخدمات اللي قرابين لينا شدهم بحال هكا، بقى كيشوف شنو هو هذاك النوك، شنو هو بقى شاف شنو هو اللي اون كومون بين الخدمه ديالي وبين الخدمه ديال هذيك الخدمه اللي محطوطه تما وبين هذاك النوك. ملي كتمشي تدخل في لو سيت ديال الغوفرنمون كتلقى النوك مثلا جونيور اكاونتنت، ها شنو الديوتيز ديالو. خاص هذوك الديوتيز اللي الغوفرنمون حطاهم خصهم يكونوا اب تو 80% ماتش مع شنو كنتي كدير. انا ما تجيش اسيدي كنقول لك بحال هكا، هما البرانسيپ ديالهم بحال هكا. ما تجيش اسيدي تكتب لي انا جونيور اكاونتنت وانت الخدمه اللي كديرها ديال ديال اون اوتر ميتي ديال مثلا نيرس ولا شي حاجه. ملي خصك تكون بيان سبيسيفيك في الخدمات ديالك وشنو كدير. دونك خص يكونوا زعما لا كانوا ماتشي à 100% سي بارفي، ولكن حتى لا كانت اب تو 80% راه مزيان. يعني الاغلبيه الخدمه اللي انت كدير راه كاينه في هذاك لو نوك، يعني لو نوك ديالك راه كوريكت. هنا بحال راه سولوا الناس قالوا شنو هو جونغ انه هنا الخدمات كل خدمه عندها بحال ان كود، بحال ان كود. دونك انت ملي كتكتب لو سي في ديالك كتحط حداك ان كود ديالك. هذاك لو كود كيسهل عليهم هما باش دغيا كيغوبيريو. مثلا انا كنقلب على الناس اللي مثلا خدموا بروبابلمون هاد الخمسه د لي نوك عندهم. دونك هذيك خمسه د لي نوك انت ملي كتصيفط لهم لو سي في، باسكو هنا لي سي في كيتسكاناو اوتوماتيكمون باغ ان لوجيسيال. دونك هو كيديتيكتي هذاك لو نوك صافي، ها انت دوزتي في لا سيليكسيون الاولى. دونك هنا سي بوركو انا قلت لكم ديروا لا ريشيرش باش تلقاو هذاك النوك ديالكم. دو توت لي فاصون غنخلي لكم ان لين لهذاك لو نوك. دونك لان الناس بزاف كيسولوني داكور. دونك انا دابا غنهضر لكم على الفيرست ستيب اللي هي ليكيفالونس. ياك علاش كدار ليكيفالونس؟ دونك ليكيفالونس و لي تيست لينغويستيك. دونك نتوما باش تعرفوا انه مثلا parmi les critères de sélection كيكون لاج ديال الانسان، القرايه ديالو، اللينغويستيك ديالو. ياك كاينه جو ديغي لاج انت ما تقدرش تتحكم فيه. عندك 30 راه عندك 30، عندك 25 راه عندك 25، عندك 35 راه عندك 35، راه ما تقدرش تكذب في لاج ديالك. ليدوكاسيون ديالك عندك باك بلس 5 راه عندك باك بلس 5. زعما سي با ماتنون كو غتبدا الدكتوراه وغدوز واحد 5 سنين وعاد تسنى حتى تاخذ الدكتوراه وعاد باش تاميليوري سكور ديالك. نو سي با بوسيبل. دونك لاج و ليدوكاسيون هادو دو فاكتور ما كتقدرش تلعب عليهم. الفاكتور الثالث اللي تقدر تلعب هما لي تيست لينغويستيك. سي بوركوا هي الفيرست ستيب ديال هاد لونطري اكسبريس. دونك ليكيفالونس دونك هادوك بجوج. دونك ليكيفالونس و لي تيست لينغويستيك. دونك ليكيفالونس علاش؟ لان حنا قرينا
في سكول اللي ماشي في كندا. دونك هما خصهم ضروري انت كنتي كتاخد لا نوت على سور 10 سور 20 ياك. هما هنا ما كياخدوش، هما كياخدوا 80% 86%، كتنجح مثلا على 76. دونك هما عندهم بلي بورتونتاج، عندهم ان اوتر سيستيم ديدوكاسيون. دونك هما خصهم ضروري هذيك القرايه اللي قريتي يديروا لا ليكيفالونس بلي ستاندرد ديال بالكنديان ستاندردز ياك. دونك هنا كاين واحد لو سيت ويب اللي مشهور اللي هو ويس وورد educational services اللي كيعطيك كيعطيك ليكيفالونس ديالك. دونك هاد الويس كتصيفط له لا دوكيومونطاسيون اللي كيطلبوها منك. دونك كتسجل، كيكون عندك واحد لو كود بيان سبيسيفيك ديالك، حيت هما ما كيتعاملوش بالسميات والكنيات لان كيوقع فيهم مشاكل. دونك هما كيعطيوك ان كود كي سبيسيفيك ليك بيان ايفيدامون حتى كتخلص كيعطيوك هذاك لو كود بيه باش كتبقى تريتي. انا جو بارل دو ويس باش ما تلفوش. دونك هنا ملي كتصيفط لهم كيطلبوا لك اون ليست. دونك ويس سي بحال بوحديتو، انا خصو ان لايف بوحديتو باش نشرح لكم شنو هما لي دوكيومون فين خصكم تمشيو. دونك انا جديري غير اون جينيرال بالزربه شنو. دونك كاين الباك، كتصيفط لهم باك، كتصيفط لهم الدبلوم ديالك، كتصيفط لهم لي رولفيت نوت، كتصيفط لهم لي رولفيت نوت ديال الليسي ديالك. دابا ولاو كيطلبوا حتى الاكاديمي باش يعرفوا هما غاديين وكيصعبوا في البروسيسوس لان كثر الناس. دونك سي لو مومون لا كنتو باقيين كتيزيتيو، سي فريمون لو مومون. خذوا اون ديسيزيون وبداو، توكلوا على الله وبداو. قولوا انا غنبدا صافي، غنبدا يعني زربوا. لان كل ما تعطلتوا كل ما السكور كيزيد يطلع، كل ما كيوليو لي بروفيل بزاف. عرفتي راه ملي كتدخل مع الناس جايين من انديا، عرفتي هادوك راه كيبقاو يقراو، كيبقاو الايلتس. راه جو كوني انكا والله الا دوز الايلتس 24 فوا باش يجيب هذاك لو سكور. يعني ديال بصح محمرين باغيين يجيو لهاد البلاد. دونك انت راه ملي غتدخل معاهم اون كونفرونطاسيون غتلقى راسك والو ما جايبش، فهمتي داك لو سكور غادي وكيطلع لا باغ غادا وكتطلع غادا ولي بروفي كيتزادوا. دونك نتوما شنو خصكم ديروا؟ بداو ديروا لا ريشيرش ديالكم. انا جو في اسيي دو زعما تو هيلب از ماتش از اي كان. عندكم دي كيسيون سولوني ابري je parlerai de WES en détail. Donc ملي كتجيك l'équivalence tu la lances en parallèle. خصكم تعرفوا هاد القضيه ديال انه في هذا لو بروسيسوس هذا خصك دير المالتي تاسكين. شنو هي المالتي تاسكين؟ انك دير بزاف د الحاجات en même temps. دونك انت خصك دير تلونسي ليكيفالونس، تلونسي مثلا التيست ديال الفرنسي. شفتي راسك التيست الفرنسي ما دوزتيش فيه مزيان، لونسي لونغلي، ربح الوقت. علاش؟ لانه تقدر اون جورني دير لك لا ديفيرونس. كرويي موا اون جورني تقدر دير لكم لا ديفيرونس كامله. دونك فوالا. دونك هاد ليكيفالونس دونك كتصيفطوا الورقات ديالكم، كتعطيوهم الوقت الكافي انهم يديروا لكم ليكيفالونس ديالكم ويعطيوكم ان رابور. بور موا لو كا ديالي عطاوني باك بلس 5 ماسترز ديغري which is good. والناس اللي قراو معايا ولا لي برومو اللي قراو مورايا باك بلس 5 راه كلهم تقريبا حتى هما راه غياخذوا ماسترز ديغري. اللي قراو في السيستم القديم باك بلس 4 غياخذوا باشلرز ديغري with 4 years. دونك هذا هو اون جينيرال لي كان اللي كنعرف. فوالا. دونك ملي كدير ويس خصك اون باراليل تمشي دوز تي اف كندا ياك. تي اف كندا راه كاين ان جروب فيسبوك فيه كل شيء. دونك لا بغيتي فريمون تجيب ان سكور مزيان وجد غير في هذاك لو جروب، وجدوا من نيتكم. علاش؟ بور فوز اكسبليكي كو هنا في كندا ملي كتكون عندك لا لونغ فرونسيز هما علاش دايرين هاد ليميغراسيون وعلاش كيسيبليو الناس اللي كيهضروا فرونسي، باسكو باغيين يرجعوا للبلاد بيلانغ. يعني باغيين هادوك لي بروفانس اللي هما انغلوفون باغيين يرجعوهم حتى هما يكونوا بيلانغول، يعني يوليو كيهضروا فرونسي اي لونغلي. دونك انت الا جبتي لي نوت جبتي مزيان في التي اف، جبتي مزيان فريمون جبتي مزيان، دونك جبتي ان نيفو افونسي في الفرنسي، عندك دي بوين اديسيونيل كيعطيوك دي بوين اديسيونيل لانك انت كتسمى اون بيرسون اللي كتهضر لا لونغ فرونسيز.
Vous voyez, ils sont intéressés par des personnes qui parlent la langue française. Donc, نتا essaye في TEF جيب مزيان جيب le maximum de points باش ما تضطرش تمشي تدوز الايلتس. مي كتمشي كدوز الايلتس جو ديري كو الايلتس خصو بزاف ديال لا بريباراسيون وخصو اون بريباراسيون بوسي، يعني خصك تخرج من الخدمه تجي تدخل للدار تسد عليك وتبقى توجد في لي ويكاند، تبقى توجد باش نهار اللي تمشي دوز الايلتس تجيب ان سكور محترم. ابري كاين هذه الفيرست ستيب، هذه هي سوبوزون انت سيدي جبتي مزيان في تي اف، جبتي لو نيفو افونسي، جبتي مزيان في الايلتس، بغيتي tu voulais pousser au maximum باغي انت سيدي تجيب لي نوت زعما تجيب الماكسيموم دو بوين. دونك ملي كدير هاد ستيب هذا كدوز للستيب الثانيه. الستيب الثانيه هي لا كرياسيون ديال بروفيل ديال لونطري اكسبريس. بيان ايفيدامون كتكون جمعتي دوطخ بابي وخصكم تعلموا واحد الحاجه ديال انكم تكونوا تري بيان اورغانيزي. سيتادير نمشي نشري هذاك اللعيبه ديال الغونجمون نجمع فيها وريقاتي، هذا لو ديبلوم نحطوه هنا وتعلموا تسكانيو. يعني يفو فريمون ديما يكون عندكم اكسي لواحد دروب بوكس ولا مثلا عندكم اكسي لجوجل جوجل ديالكم، حطوا فيه لي دوكيومون سكانيوهم وحطوهم. ات كامز هاندي تمشي شي بلاصه تقول لك حقا بغيت هادي كتقول لها اوكي، كتمشي كتجبدها كتعطيها لها، ها هو الدبلوم ديالي، بغيت هذيك الحاجه ها هو. يعني تكونوا ديما كتفكروا بحال هكا، ديما تكونوا، حيت انا جو ديتيست اسكو جو ديتيست لو بلوس هو بنادم اللي هو رقم شحترين واللي كيوصل لك لو كونطوار اون فاس دلاجون عادي يبدا فين هو الباسبور، بلاتي يبدا يقلب عليه فين هي ديك الورقه، اوكي رانا خليتها في الصاك ديالي واش نمشي نجيبها. الناس راه ما عندهمش الوقت. دونك فهمتي الواحد ديما يكون ناضي وريقاتو دايرهم جامعهم في واحد اللعيبه. ديما بغيت هذيك الورقه هاك بسم الله، ديما خصكم تكونوا فريمون ناضيين. علاش؟ لان سافا فوزيدي نتوما، لان انت ما عندكش الربح في انك تمشي لواحد البلاصه يدوموندي لك واحد البابي ويقول تقول له لا رانا ما جبتوش اولا فين هو لوريجينال، لا ما عنديش، وترجع انت للمدينه ديالك وتعاود عاوتاني تنوض في الصباح تشد طاكسي، تبقى تضيع وقتك وصحتك والانرجي ديالك اون ريان دو تو. دونك ديما تعلموا انه لورغانيزاسيون وديما سكاند كوبي. ديما اي دوكيمون شديتو ولو غير فوتو في التليفون ندير له تشرق ونحطها عندي كترجع لها ابري كيجي واحد النهار كتحتاجها، دونك خصك ترجع ليها. دونك تكون عندك سكاني ولا غير فوتو توريها له كيقول لك اوكي. دونك هذا غير انا كنعطيكم غير فهمتي بحال سكيلز اللي خصهم يكون عندكم نتوما اوتون كو بيرسون. دونك بنادم يكون منضي وراقو وناضي وفهمتي ديك اللعبه ديال الجامع راسو ماشي مرخي ما عرفش كيتسنى ولا خصو واخا بلاتي خص ولا يبقى يتكل على اون اوتر بيرسون. نو، خص بنادم ديما يكون بحال قلت لكم ناضي وراقو الجامعين ويخدم بالزربه ويخدم انتيليجامون. يخدم انتيليجامون جونغ انا مثلا عارف راسي اوكي درت لي ريشيرش ديالي كاين يوتيوب، عرفتي يوتيوب راه فيه بزاف ديال لي فيديو بصح بغيت تمشي تقلب. الهنود يل بارطاج تو فريمون كلشي كيبارطاجيو مع بعضياتهم، كيجي كيقول لك فوالا انا مشيت دوز لونتروتيان فلاني ها شنو عطاوني ها شنو خصكم تردوا البال. يل بارطاج مع بعضياتهم. دونك انت سير بروفيت قلب دخل شوف بغيت لونطري اكسبريس عطا اونطري اكسبريس غيخرجوا لك بزاف ديال لي فيديو. داكوغ. دونك هنا ستيب الاول سالينا دخلنا لا كرياسيون ديال الاونلاين اكونت. دابا انت ملي كتكري لونطري اكسبريس البروفيل ديالك الاونلاين كتدخل بحال نقولوا حنا كتدخل اون كومبيتيشن. دابا هنا سيدي كيحطوك في واحد البلاصه كتسمى فيرتوال بول. كتسمى البول. البول هو بحال امباسان كيكونوا فيه بزاف الناس 80,000 100,000 انت فهمتي هذاك البول بحال كيخرجوا منه ناس اللي جاتهم صافي جاتهم لانفيتاسيون عاوتاني كيزيد يعمر. وخصكم تعرفوا ان كندا كدير ان تيراج دو سور اللي هما كيسميوها درو every 2 weeks، يعني كل 2 سيمانات عندك الحظ انك تقدر تهز مع هذوك الناس. يعني انت الا كنتي انا هادشي علاش كنقول لكم راه نهار يقدر يبدل كل شيء.
هاد الويك انت شايف الطوندونس كتبقى خصكم هاد القضيه ديال الطوندونس تحضيوها. شنو هي ديال الطوندونس؟ ان الواحد خصو يكون ديما كيدخل كيكونسلتي تيتر دانفورماسيون. انا باغي نبدا مثلا من هنا سيمون، اوكي نحضي شاك جور نشوف داروا تيراج وي نو ما داروش لو تيراج، اوكي نهار اللي يديروا تيراج بشحال كان السكور، شحال د الناس كانوا، باش كتعرف لي شونس ديالك. كتبقى تقول اوكي 400 وكذا و60 انا عندي 459 not good enough اوكي دونك انا خصني نرجع نمشي ندير الايلتس. دونك تو انتيسيب. علاش؟ لان الايلتس راه عليه زحام في المغرب وفي اي بلاصه في العالم راه عليه الزحام. دونك انت باش غتبغي تاخذ لا ديسپونيبيليتي سا ديبون على لا فيل ديالك واش غتلقى في لا فيل ديالك، لان الايلتس كيدوزو في الرباط كيدوزو في كازا جو كخوا طونجي جو سوي با سور. دونك ما كاينه ان نومبر دو فيل ليميتي. يعني الا كنتي غدير لو ديبلاسمون tu dois planifier واش غتاخذ كونجي، واش غتمشي، واش غيكون دوز ان سامدي ولا ان ديمونش. دونك خصك بلانيفي. سي سون دي فاريابل اللي خصك تكون انت دايرهم بالحساب وتكون. انا هادشي باش قلت لكم مالتي تاسكين، يعني خصك تكون تقول اوكي تي اف ندخل نشد. بعض المرات تدخل شد غير الرونديفو غير واخا انت ما متاكدش انه مثلا محتاجو، نهار اللي تاكد انك ما tu en as pas besoin تدخل انوليه. غير هي فهمتي خدم لافونس. دونك انت لافونس بحال نقولوا نضي امورك. قول انا اوكي ندير هادي ما تبقاش تسنى. علاش كاين الناس انا كيعصبوني والله كيعصبوني، كنقول له واش دفعتي هادي؟ لا واخا بلاتي تيجوني لي ريزولطا. اوكي سيدي انت بلاتي بشويه عليك راه دخلوا لك واحد 100,000 بيرسون وحده اخرى جديده للبول، عمار لك البول وسير جيب انت ديك الساعات لو سكور، موت هذيك الساعات وجيب ديك 400 و جو سي با كوا 470 ولا 400 وهذا. انا تهزيت ب 447 هاد العام هذا ما طاح السكور على شي 470. تخيل عرفتي شنو هي 30 بوين؟ والله ما انا ما نكذبش عليك جو سوري با سكو نقدر ندير لانه باش ناميليوري السكور ديالي. دونك السكور راه كيكون طايح ولكن كل عام كيتزاد. يعني دابا الناس اللي غيدفعوا في 2020 راه يفو زعما اسبيري انه راه ماشي اسبيري بون يفو ساتوند فهمتيني ما يجيكمش الشوك. واللي انا هذه ديما كنقولها كتكون الغفله في الاول ابخي مي كتبقى تعرف الحاجه كيولي صعيب. كيبقاو يزيدوا دي كونديسيون، كيولي يقول لك اوكي وجيب لي هاد الورقه. دابا راه يلاه شفت البارح قريت انهم خصهم يدخلوا حتى السناسس وماشي بعيد يولي يقول لك سير جيب لي لا ديكلاراسيون ديال ليا. دونك البروغرام غادي والتعقدات. علاش؟ لانه هما كيخافوا من لا فرود ياك وكيكثر عليهم البشر. دونك ملي كيبقى يكثر عليهم البشر اش كيديروا اوتوماتيكمون كيوليو هما كيزيدوا جديري كيبقاو يزيدوا في الناس، كيبقاو يزيدوا في لي كريتير دو سيليكسيون باش كيبداو يغربلوا. كيبقاو يقولوا اوكي حنا كانوا كيجيونا مثلا 80,000 دابا ولاو كيجيونا 100,000 اوكي دونك شنو نزيدوا لهم ورقه سي اس اس. لا ربما يكونوا باغمي هذوك الناس 20,000 اللي تزادت جديده باغمي منهم راه شي وحدين دايرين لا فرود. دونك هما هكا كيبقاو يفكروا. دونك كيبقاو يزيدوا يعقدوا في الامور. والواحد اللي بقى غادي مرخيب شويه عليه راه يجي واحد النهار يلقاوهم سالاو صدوا يقولوا لهم سمحوا لنا ما بقيناش سيدي باغيين لي ديميغرون وصافي سيروا قلبوا على شي بلاد وحده اخرى اللي تشدكم نتوما فهمتي. دونك الواحد الا صافي باغي اون ميور كاليتي صافي يجمع الوقفه وينوض يجري على راسو ينوض يجري على ورقاته. حنا لو كا ديالنا اون بري بوكو دو طون باش ناخذوا لا ديسيزيون، ولكن جو فوز اسور نهار اللي خدينا لا ديسيزيون نقدر نقول لك في ان موا جمعنا الورق كاملين وجري فريمون ديال بصح باش طرنا باش وجدنا بدينا كان في البروسيسوس ديال بصح. يعني سير جيب هادي خدم هادي عيط لهذا دير هذا يعني اون باراليل وجمعنا كل شيء وستفنا ورقاتنا اون تو سكاني وصافي وتوكلنا على الله. قلنا اوكي صافي غندفعوا ودوز لي تيست دوز هادي. دونك انا كنقول لكم شي حوايج اللي
هما بحال انا مثلا هادو سي دي زيرور اللي وقعوا لنا حنايا. مثلا انا الايلتس ما كنتش نتسنى حتى يجيني تي اف نمشي ندوزو نيشان، فهمتيني. دونك حنا اون ايتي اون فهمتي كان اون ايسي دو راسيوناليزي لي ديبونس وداكشي. دونك كل واحد يدير فهمتي. الا حسيتي براسك مشيتي دوزتي تي اف مزيان مزيان وشفتي راسك راه لي سكور مزيانين صافي ما عندك ما دير. دونك صافي تسنى هذا. وحاجه واحده اخرى، الا مشيتو دوزتو تي اف شوفوا مع السي سي اف مع لانستيتو فرونسيز، لانه كاين دوطخ اجونس ولا مثلا دوطخ ايكول اللي كيشدوه من عند الناس كيقولوا لك اوكي اجي هذيك دوز كتخلص واحد 300 درهم دو بلوس، ولكن كتشحطط فريمون كتبقى تسنى كل ستريس وكل ويكاند كيقول لك اوكي عيط لنا السيمانه الجايه السيمانه الديبي سيمانه كتقول لك لا عيط لي فان سيمين فهمتي. وخصكم تعرفوا انه كيكونوا دي بيريود كيكونوا لي فاكونس. مثلا الميسيون ديال الميسيون فرونسيز راه كيكونوا دايرين دي فاكونس هذيك لا بيريود. سي انكم ما تكوانسيديوش معاها، لان انا جاتني مع لي فاكونس ديال شهر 4 جو كرو ولا 5 فريمون سيتي لا غالير. دونك هادشي سي دي بتي زاستوس اللي كيخليو انك تو اوبتيميز او ماكسيموم الوقت ديالك والانرجي ديالك، وحتى انك ما تبقاش في داك ستريس كتسنى ويلي مالهم تعطلوا علينا ياك ما وقعت شي حاجه ياك ما تلفوا لهم لي دوني ياك ما خصني نمشي نعاود ندوز. كتبقى انت جالس مع راسك كتمرض مع راساتك. دونك هادشي ديروا ديما بحسابه، ديما ديروا بحسابه. دابا غندوز لو بوين اللي قلت لكم انه صافي سي بون الحمد لله جبتوا لي تيست كلهم مزيانين. دونك فوزيت بري صافي كتوكل على الله كتكري لو كونت ديالك ديال لونطري اكسبريس تقول بسم الله كتدخل لو بول صافي جاتك ابري 3 جور صافي تهزيتي. مي كتهز كتجيك سكون ابل ليطا ولا الانفيتيشن تو ابلاي كيقولوا لك اوكي سي بون حنا الدوله ديال كندا اوني اورو اننا نتايا تجي عندنا. دونك فوالا عندك 60 جور خصك تصيفط لنا لي دوكيومون. الناس كيديروا هذيك 60 جور غادي كيشدو كينعسوا على لي دوكيومون. لا سيدي انا جاتني ليطا اليوم في العشيه يكونوا وراقي ديجا مسكانين في العشيه نمشي ندير ابليكيشن باش هذاك السيد اللي يخدم لي لو دوسي يجي وهو راقي بكري، باش ملي يجي وهو راقي بكري يبدا يخدم عليهم بكري. دونك ماشي يبقى بنادم جالس خصو شهر خصو شهرين خصو ما نعرفش شحال باش يبقى بشويه فهمتي بالزربه. انت اصلا كتكون اي ورقه جبتيها كتسكانيها اي ورقه جبتيها كتسكانيها باش ما كيتجمعش عليك باسكو الفوليوم ديال لي دوكيومون اللي كتصيفط راه كبير راه شي 150 باج. تخيل انت غتمشي عشيه كامله غتجلس في واحد اللايبراري ولا غتمشي تجلس عند وحده مولات فوتوكوبيات وتبدا تقول لها عافاك يلا سكاني لي هاد الورق. واش غتسكانيك 150 ورقه؟ واش تو سيغ انها ما غتزقل لك حتى ورقه؟ تو سي با فهمتي. دونك لا كل نهار تسكاني 10 ورقات وانا واجد انا واجد وراقي واجدين وكل شيء فوالا. دونك ملي كتصيفط لي دوكيومون ديالك هما كيعطيوك 60 يوم. انا جو كونساي با 60 يوم بزاف تبقى تسنى. انا ما نقدرش انا بيرسونيلمون ما نقدرش نتسنى 2 موا نبقى مرخي 2 موا عاد نصيفط وراقي نو 2 جور ماكسيموم تكون وراقي مصيفطه ناضيه مفيريفيا. اوكي حاجه واحده اخرى كنت بغيت نقول لكم انه بوغ لي بيرسون اللي هما مثلا مغاربه اولا مثلا جزائري ولا توانسه اللي اولا جو سي با من نيمبورط كيل ناسيوناليتي كيكونوا مشاو عاشوا في ان اوتر بي كانوا ريزيدون في ان اوتر بي. دونك انت كنتي ريزيدون في ان اوتر بي بلوس كو 6 موا. الا جلستي في ان بي بلوس كو 6 موا خصك ضروري تاخذ اش كيسميوها هما البي سي سي اللي هي البوليس كليرنس. بوليس كليرنس ان بصح انت مسيو اكس مشيتي مثلا لا فرانس بوندون اكثر من 6 موا. دونك انت مشيتي لا فرانس ما درتي حتى مشكل. دونك كيعطيوك البوليس كليرنس وهما كيكونوا كاتبين. دونك هما هادشي باش كيعجبوك كيكونوا كاتبين لك اش من بيي مشيتي له. لا فرانس كيعطيوك شنو لو دوكيومون اللي خصك تجيبو وها شنو كيكونوا فيه، يعني كيعطيوك حتى لانفورماسيون اللي خص تكون في هذاك لو دوكيومون. دونك انت ملي كتمشي دوموندي دوكيومون عارف شنو هما لي زانفورماسيون اللي مطلوبين منك. دونك كتكون انت الورقه ملي كتشدها كتقول اوكي هما طلبوا مني مثلا
هاد النيميرو هذا، طلبوا مني هاد الحاجه هادي، طلبوا مني هاد الحاجه هادي. دونك اوكي هاد لو دوكيمون فيه، هاد الدوكيمون سميتو اوكي، دونك هو هذا صافي حتى هو كتسكاني. راه انا جو كوني دي كا اللي عاشوا خارج المغرب كثر من عامين في ان اوتر بيي ونساو هذيك الورقه ولا دوموند ديالهم ايتي ريفوزي، واضطروا انهم يعاودوا يدخلوا البول ويعاودوا عاوتاني يبداو من جديد، يعاودوا يدفعوا الورق عاوتاني ويتسناو. دونك علاش نضيع وقت نضبط اموري؟ هما كيكونوا عاطينك فين كتابلودي لي دوكيمون ديالك، دونك كيعطيك ان لين كتكليكي عليه. دونك هذيك عطاها لك، علاش نخليها خاويه؟ مادام عطاها لك دونك راه خصك تعمر هذيك البلاصه. دونك بور لي دوكيمون دون مانيير جينيرال اش كيطلبوا لك؟ كيطلبوا لك الميديكال ريبورت. دونك الميديكال ريبورت كتمشي اسيدي كاينه واحد الحاجه سميتها اي ميديكال. الاي ميديكال كاينه شي نومبر ريستران دو ميدسان في المغرب اللي هما جو ديري بحال كيكونوا اغريي من كندا، كيكونوا دوزو اون فورماسيون وخداو واحد لا سيرتيفيكاسيون. دونك ايزون لو دروا انهم يديروا لك هذيك الاي ميديكال. دونك كاينه في المغرب جو كخوا كله ما كاينش، محسوبين على راس رؤوس الاصابع، وميلي كاينين في كازا وفي الرباط. دونك سيدي انت الا مشيتي ولقيتي كازا عامره قلب في الرباط. انا بغيت ناخذ ميديكال زعما ابوينتمنت ما لقيتش، حماقيت بقيت كنعيط وعيطت للرباط، عيطت با مال دو بيرسون. كنقول له عافاك فوقاش لو بلوتو بوسيبل. كيقول لي راني عامر ما يمكنش. كنقول له عافاك غير عطيني فوقاش. كيقول لي ميركودي. نقول له داكور. كنعيط لنوتر كابيني فوقاش ماردي اوكي صافي سيدي انا جاي. كنعيط للاخر كنقول له صافي انولي، انا راه لقيت ان نوتر ميدسان غير شدني قبل. علاش؟ لان انا عارفه اون جورني تقدر دير لا ديفيرونس. دونك زربوا وتكونوا فهمتي قلبوا. هاد الميدسان ماشي يقول لي اوكي اجي في لو 16 نبقى انا نقول وصافي لو 16 عاد نمشي عنده. لا سيدي نقلب دوطخ ميدسان. الا قال لي اجي في لو 10 نمشي في لو 10. داكوغ. دونك ديما خدموا بهاد القضيه ديال انكم ديما الوقت زعما the clock is ticking. ديما ديروها في بالكم فهمتيني، لان اليوم الا كان هاد لو بروغرام كاين غدا يقدر ما يكونش، وهاد لا شونس هادي راه تقدر ما تعطالكش. يقدروا يسدوا سيدي ويهبطوا الريد ويقول لك ما بغيناش لي زيميغرون صافي سالينا وسير داك الساعات فين غتعطي الراس. دونك ديما الواحد يدير هاد القضيه، ديما ديرها في راسك هاجس. قول لك بدي اوكي دابا كاين هاد لا شونس ابري ما يمكنش تقدر ما تكونش. كيطلبوا لك اوسي. دونك هضرنا على البوليس كليرنس بالنسبه للناس اللي عاشوا في خارج البلاد ديالهم اكثر من 6 موا. كيطلبوا لك ريفرنس ليترز اللي هما الامبلويمنت ليترز، هما هذيك لاتيستاسيون ديال الخدمه اللي كتعطاك انك انت خدمتي من الى وهاشنو كان لو بوست ديالك وهاشنو الديوتيز اللي كانوا ديالك. حنا في المغرب مالوغوزمون عندنا ان موديل ستاندار، دونك حنا ما كنفوتوش اون باج. دونك اون باج كتكون فادا نو سوسينيون كو مسيو فلاني عنده سيان ديالو نيميرو طون خدم لا بيريود 2 وانه هو راه ما ديك الجمله اللي كتكون ستاندار ديال حنا ما كنسالوه ما كيسالنا. نو هما كيطلبوا واحد لو موديل سبيسيال. اذا انت عندك اون تري بون ريلاسيون مع الار اش و tu peux انك ديفوالي هاد لو سيكريت ديالك ديال انك انا راني غنبدا لا بروسيدور في كندا، وعارفهم في الخدمه بيس ما يبداوش يمرضوك ما يبداوش يقنطوها بك وداكشي. دونك انت تمشي عندهم كتطلب لهم كتقول لهم عافاكم انا بغيت هاد الموديل سولون لي كريتير ديال كندا. لا ماجوريتي يقولوا لكم نو والحمد لله. دونك تقول له اوكي ماشي مشكل. تقدر سيدي ها واحد السنجاب راه هو ليه جو سي با واش كيبان لكم. المهم هنا غير اف واي اي فين ما مشيتو كتلقاو الراكون، كتلقاو السنجاب، كتلقاو الحيوانات فيما كان which is زعما ويرد الصراحه، وما كيقرب لهم حتى شي واحد، عندهم الزهر. المهم واخدين الامان. داكا. دونك هنا ريفونون للقضيه اللي هنايا. وي لوتونومي فينانسيير. وي انا راه جايه لهاد لو بوين هذا. دونك parmi لي دوكيومون. دونك هنا الحمد لله حنا كيتعكسوا معنا بزاف في المغرب. كتقول لهم اوكي هادشي علاش انا قلت لكم خصكم تكونوا موتيفي. علاش؟ لان غادي يشيبوك على اي ورقه بغيتيها، غادي يشيبوك. اي ورقه حطيتي عليها يدك
حتى النهار اللي غتخرج من المغرب والحمد لله. دونك انت خصك تكون ماشي موتيفي، خصك تكون سوبر موتيفي، كتقول انا بالله غاده بحالي من هاد البلاد باش صافي كتلقى السوليوشن، كتلقى 10000 بروبليم كتلقى السوليوشن، باش ماشي لوبستاكل الاول تضرب فيه تقول اوكي صافي انا مابقيتش باغي ندفع. لا، دفع وتكون موتيفي. اوكي اش كدير؟ كتقول له معافاكم انا تقدروا ديروا لي مثلا غير ان غونفوا في لا لتر ديال الخدمه، الامبلويمنت ليتر، انه الديوتيز ديالي راهم في الجوب ديسكريبشن مكتوبين ومنصوصين كلهم. لان كيكون عندك الفيش دو بوست، دونك هذيك فيش دو بوست كتكون اش ديغي فيها لا ليست اكزوستيف ديال شنو كتخدم نتايا او طونك انسان في هذيك الشركه. دونك انت الا ما عندكش الفيش دو بوست سير عند الاغاش ودومونديها، قول له عافاك راني خصني الفيش دو بوست ديالي، قول له انا حقا رانا غندفع شي حاجه ديال القرايه وهادي يقدروا يطلبوا لي، مهم عافاك راه فوالا. الا كنتي عارف الخدمه ماشي اوبن مايندد، دونك الا ما عندكش الفيش دو بوست سير طلبها دابا، لان بشحال من واحد كيبقى حتى الاخر كيولي انه ما عندوش واحد الورقه، الا بريسي بار لو طون وستريس وكيتلف. دونك انت ما ديبار داير راسك انه ديسي 3 موا غيطلبوا لي هاد الورقه، ونمشي دابا نهضر مع الاغاج لان حنايا عندنا داكشي ثقيل. دونك الاغاج قول له سيدي حتى ما بغيتيش انت توجد، انا نقلب على ان موديل، انا ندير الموديل ونعطيه لك. دونك انت لقى دي سوليوشن. هو جاي جو سي با واش كيبان لكم فريمون، هو كنصحو ينقص هنايا. المهم سيدي كاين واحد الحاجه واحده اخرى دونك اللي كيطلبوها لكم هي البروف اوف فاندز. البروف اوف فاندز سيدي هما البنك ستيتمنتس ديالك ياك، ولا سوبوزون نتايا غتسلف من عند والديك الفلوس، اولا والديك بغاو يعطيوك باش يعاونوك تمشي، اولا غتسلف من عند 3 بيرسون. فو ميو لانه هما كيطلبوا لك من نهار اللي خرجت لك لانفيتاسيون كيطلبوا لك لي رولفي بونكير ديال لي ديرنيير 6 موا. دونك فو ميو انت مثلا عوال تبدا من هنا، نقولوا حنايا من هنا لجوان، كتقول انا في الاستطاعه ديالي من هنا جوان نقدر ندفع، يكون عندي الفلوس غنكون بعت هذه، نكون بعت الطوموبيل، غنكون درت شحال من حاجه. دونك انت اش كدير؟ تقدر تفاهم مع لي بارون ديالك، تقول لهم عافاكم عطيوني مثلا هاد لا سوم ديال لارجون. نورمالمون بور اون سول بيرسون كيطلبوا 12000 دولار كنديان اللي هي تقريبا واحد 8 المليون 8 المليون مغربيه تقريبا. بور دو بيرسون كيطلبوا 15000 اللي هي واحد 100 اي كلك 110 120. المهم تحت ديما حط بزياده، باسكو جو كوني انا ان كا ديال واحد السيد تونسي كان حط باسكو في تونس عندهم الطو دو شونج سافليكتو بزاف، مشى حط الفلوس ليميت فريمون ديك اللعيبه ديال حسب لو كور صافي مشى حطها في الكونط بانكير. نهار اللي جاو يشوفوا لقاو الكونط ديك الفلوس بحال نزلات لا فالور ديالها، ولات ناقصه شي 200 اورو مثلا، ترفضات له لا دوموند tu n'as pas assez d'argent. لهذا ديما فلوس حطوا بزايد، ديما الكونط بانكير يكون فيه فلوس وزيدوا عليها واحد 5000 درهم، زيدوا عليها واحد 10000 درهم. الدنيا وزمان ما تعرفش لو كور دو شونج شنو يكون، ما تعرفش شنو يوقع. مهم ديما بنادم يدير الاحتياط ديالو. دونك كتحطوا هذوك الفلوس ملي كتحطوهم في الكونط بانكير فو ميو يكونوا 6 موا قبل. الا كان عطاهم لك شي واحد الا كانوا ديالك الحمد لله تويا اسي دارجون، دونك صافي هما في الكونط عندك. دونك خص الكونط يبين انك تويا اسي دارجون باش تجي لهنايا. والصراحه انا غنعطيكم نصيحه واللي انا الصراحه انا درتها، تقولش داك التخربيق شري هادي خروج سير دير شوبينغ سير دير هذاك التخربيق. تويا ان بروجي سي ان بروجي دو في، واحد العام غيصبر اي كرويي مو لا طونطاسيون راه غير في راسنا. الا فريمون قلتي شوف انا باغي نجمع قطه راه والله حتى غتجمعها. انا بيدي بشحال من حاجه كنمشي دو اي نيد نو بغيت نشريها واش محتاجاها، لا كنحطها من يدي وكنخرج من المغازا باسكو عندي واحد لو بوت باغي نوصل له. دونك الا باغيين جمعوا من دابا
ديروا كاينه شي لعيبه سميتها ما كيسميوها ما عرفت شنو بحال فاينانشال مورالتي ولا ما عقلتش على شنو كتسمى زعما انك لا كونسيونس فينانسيير. لا كونسيونس فينانسيير هي انت ملي كتكون عندك ان بروجي ولا باغي تدير مثلا تراسيوناليزي لي ديبونس ديالك، دونك انت كتكون كونسيون بهاد القضيه. دونك خصك ضروري شي حاجه واش انا محتاجها نقدر نصبر بلا بها وي نو. الا كنت ما نقدرش نصبر غنمشي نشريها، الا ما كنتش محتاجها صافي حطها من يدي اخويا تنجي لكندا ونشري. راه عندهم هنايا العجب المعجب كيتباع. دونك ديما ديروا هاد القضيه في ريوسكم ان الواحد راه والله لا بغى يصبر راه غيصبر. سي ان بروجي دو في ونهار اللي كتوصل لهنا شي غير النهار اللي كتطبع لك الفيزا كترتاح صافي كتقول الله على راحه. صافي داكشي كامل اللي داز عليك كتنساه، كتولي تفكر مي غتجي كيفاش غدير، شنو غتمشي تشوف، شنو غتخرج تمشي تدور تسارة، شنو غتخدم، شنو هادي يعني كتولي عاوتاني هذا البيرسبكتيف ديالك للفيوتشر. اوكي حاجه واحده اخرى ملي كتهضر دابا على البروف اوف فاندز هضرت على الباسبورت. هذا الباسبورت ديالك tu dois scanner la première page اللي فيها لي زانفورماسيون ديالك والتصويره ديالك وهذاك الشيء، وكتسكاني لي باج اللي عندك فيهم الفيزا ستامب. وما تنساو حتى شي باج. جو كوني داكا اللي كانوا كينساو غير باج وحده، عاوتاني ملي كيبداو يفيريفيو ليستوريك ديالهم فين دخلوا فين خرجوا كيقول لك اوكي هاد الباج ما كايناش. طحتي فشي واحد ولد الناس كيعاود يصيفط لك ايميل يقول لك ماشي ايميل حيت كاين ان بورطاي هو اللي كتكومونيكي معاهم، و ابري كي جينيري لك ان ايميل كيجيك نوتيفيكاسيون كيقولوا لك عافاك واخا تعاود تسكاني هاد الباج هادي وصيفطها لنا. طحتي فشي معكس شي واحد باقي بالعقليه ديال الدول العالم الثالث كيدير لك ديكلاين، سير عاوتاني من الاول. دونك الواحد يفيريفي حط الورق حداه tu vérifies وديما هذا ان كونساي زعما غتجي وما غتجيوش، هذا بور فو زعما في الحياه. اي دوكيمون تعطى لكم جو فيريفي لا دات، سميتي كنيتي نيميرو دو باسبور ولا نيميرو دو سيان ديالي، لي زانفورماسيون كلي ديالي ديما. علاش؟ لان ديما كيوقعوا لي زيرور. انا شحال من مره كنمشي نطلب ورقه كنخرج كنلقى لا دات دو نيسونس ديالي ماشي كوريكت، سميتي مكتوبه انا كنكتبها بواحد لا فورم هما مبدلينها لي كترجع. دونك فو ميو انك تفيريفي الورقه داك الساعات، ماشي تمشي لدارك عاد تقول راه غلطوا لي عاوتاني خصك ترجع. دونك في البلاصه ديما اي ورقه تشدات جو لا فيريفي. وكيطلبوا لك التصاور فوتوغرافز. الفوتوغرافز كيكونوا عندهم واحد سبيشال دايمنشن. هذيك سبيشال دايمنشن دونك يجيك تما كيكون بحال ان بتي بي دي اف مكتوبه فيها. دونك انت اش غدير؟ كتشد هذاك الشيء كتدير كتامبريمي. وجو فو كونساي لا غتبداو هاد لا بروسيدور شريو امبريمون سا كوت با شير. راه كاينين في مارجان، كاينه في الكترو بلانيت اي سي فريمون كتعاونك بور لو سكانير بور لي امبريسيون. Tu n'as pas à aller chercher عندك des informations qui sont confidentielles ديالك. des fois tu veux pas partager. ما تبغيش تمشي تسكاني طون باسبور في شي بلاصه، ما تبغيش تسكاني شي ورقات ديالك في شي بلاصه لانه ما tu sais pas زعما it's a personal زعما personal information. ما يقدر هذاك الانسان يشدهم يضيعهم ولا يكون غافل، يقدر une autre personne عندها لاكسي ليهم. دونك ديما هذا ان كونساي. دونك شريو امبريمونط راه كتسهل الامور. ملي كتبغي دير هذا ملي كتبغي فوالا. انا هضرت دابا على الفوتوغرافز عندهم سبيشال دايمنشنز هما ديال هنا ديال كندا وديال الامريكان وداكشي عندهم في شكل بون. ابري جو بارلوري على لي ديفيرونس وداكشي. هنا كيهضروا بالانش، كيهضروا بالفيت، كيهضروا بزاف د الحوايج. دونك انت كتهضر بسنتيمتر. دونك فوالا امبريمي ما فيها بس امبريمي هذيك لاباج ديها معاك عند الفوتوغراف. وديما tu insistes. انا شفت الناس نهار اللي مشينا ناخذوا الفيزا، شفت الناس انهم رجعوهم.
من هذاك لو جروب اللي كنا حنايا 30 بيرسون 4 بيرسون منهم انا اللي دازوا لي التصاور ديالي. علاش؟ لان باش مشيت عند الفوتوغرافر مرضتو اشاك فوا كنقول له عافاك عاودها، وتصورت جو فو جور شي 4 فوا ولا 3 فوا ولا ما عرف شحال جو ما رابيل. Je sais pas. Hello, I'm sorry. تقطع لايف. Je sais pas pourquoi. Maybe زعما وصلت للليميت في الوقت ولا شي حاجه. المهم كنت كنهضر على الفوتوغراف. Il faut être exigeant. شي انت بينك وبين راسك خصك تكون exigeant. ماشي انك غتمرض الناس ولا لا سيدي. انا جاي باغي تصويره خص ودني يبان وخص هادي خص ما نكونش داير حلقات، خص الطوب يكون لابس اللي لابس الكحل. دونك انت بينك وبين راسك il faut être exigeant. علاش؟ لان هذيك تخيل انت غادي فرحان تاخذ الفيزا يقول لك اخويا لا سمح لنا تصويرتك ما دايزاش سير خرج. عرفتي هذاك لو ستريس ديال انك تخرج من السفاره وخصك تمشي طير تلقى المصور اللي غيصورك في 7 ديال الصباح في الرباط، وباش تلقى اون بيرسون خصك تبقى تسنى وعندك يسدوا عليك وكيساليو في 12. عرفتي هذاك لو ستريس؟ علاش سيدي؟ اللهم نتصور مزيان ونكون اكزيجون. فوتوغرافر كنقول له لا عاودها ما جاتش مزيانه، عاودها عيني ماشي مقاده، عاودها. دونك حتى خديت لا فوتو ملي هذا. ولي فوتو ديما كيديروا لكم واحد ستامب من اللور. دونك هذاك ستامب ضروري انت كتمشي عندك تقول له شوف راه لي بيكتشرز راه خص يكون عندهم ستامب وداكشي. ستامب كتقول له اوكي خليهم تيبسوا وخص تكون باينه السميه وشكون المصور وشكون والنيميرو التليفون ديالو او الادريس ديالو. دونك هادوك عاوتاني انت خصك تكون اكزيجون. خويا طبع مزيان عافاك هذيك الحاجه دور. انا نقول لكم دور il va te rendre un service اللي مزيان. يعني غتكون ثاني مرتاح واحد النهار غتكون فرحان فيه غادي تاخذ الفيزا ديالك. دونك انت دور مع داك الولد في هذا تعطيه الانتيغام قول له عافاك اخويا خدم معايا الله يسر عليك راني باغي نمشي بحالي صافي. هو داك الساعه بفرحات عليه عافاك صيفطها لي في فيرسيون سكاني. دونك لا فيرسيون سكاني ديما انا كنأكد عليكم ديما ات كامز هاندي. خليو ديما واحد لا فيرسيون سكاني فهمتيني. دونك حاجه واحده اخرى. دونك غندوزو هادو اللي كانوا لي جوست لي بابي. دونك انت ملي كدير سابميت ابليكيشن صافي صيفطتي لهم داك الساعات كتبدا خصك تبدا تسنى. داك الساعات كتبقى تشيكي البورطاي ديالك كل نهار كتشوف واش عندك شي ابديت واش عندك شي تبدلت شي حاجه تبدل شي نيميرو حيت هما كيبقاو يبدلوا لي نيميرو داكشي. دونك تزادت لك شي انفورماسيون واش طلبوا منك شي حاجه جديده. دونك انت عاوتاني ماشي ما تكون مثلا كتدخل مره في السيمانه. دونك خصك تكون ريغوليرمون كتدخل مره جوج 3 4 5 المرات في النهار في الصباح في اميدي مثلا 3 5 في الليل حتى قبل ما تنعس صافي كتشوف. دونك خص ضروري يكون عندك هاد لو ريفلكس ديال انك ديما تو كونسولت داكوغ. وملي كيتخلي لهم الوقت كيتريتاو كيجيك واحد الايميل جولدن ميل كيقول لك فوالا your copy art is ready. خصك تجي شنو خصك دير ستيبس وهذا تعلموا تقراو. عافاكم تعلموا تقراو. خصكم تقراو لي زيميل من الفوق حتى لتحت. حنا مالوغوزمون ما فيناش هاد القاعده ولكن خصكم تعلموها فريمون. خصكم لي زيميل تبقاو تقراوهم مزيان. شنو هما ستيبس نامبريميهم نحطو حدايا ونبقى ندير الهايلايتر ندير هايلايت لي بوين اللي خصني ندير فهمتيني شنو خاصني شنو مطلوب مني شنو هادي وجد هادي وجد هاديك. دونك ديما خصكم هادو لي زابيتود يوليو فيكم ياك. ابري هادي ستيب الاخرانيه في هاد لو بروسيسوس كامل هي باش كيعيطوا لك النهار الكبير كتقول لك فوالا لو جور جي اجي. دونك هنا اي سون تري اكزيجون. الفيزات ديالنا كلهم كيطبعوا هنايا في كندا ستادي فيزا ولا الورك فيزا وداك التخربيق كامل ولا اللي غيمشي بيرمننت ريزيدنت ولا هذا. دونك كيتطبع كلشي هنا في كندا كيمشي للمغرب في انفلوب مسدوده. دونك في المغرب باسكو هما كيخافوا من لا فرود. دونك في المغرب هي كيفيريفيو لي دوكيومون كيفيريفيو الباسبور
كيحيدوها وكيلصقوها وكيرجعوها لك. فوالا. و نورمالمون كيعطيوك هذيك لا كوبي اركيس كيخرجوها لك اونفان كيعطيوها لك. هذيك هي الورقه ديالك باش كتجي لهنا وصافي. دونك هذا هو لو بروسيسوس اون جو ديغي فريمون بالزربه. هادشي اون جينيرال شنو كاين. ابري كل نهار غنحاول ندير لكم مثلا شيما وداكشي و جو في اسيي نشوف مع ميم البيسي باش نبقى نوريكم في البيسي شوف بيسي. اليوم نبقى نهضر غير هكا باسكو البيسي غيبان لكم شنو كاين. حاجه واحده اخرى بغيت نقول لكم باللي هاد لو بروسيسوس الي على فوا مزيان لانك كتعلم فيه بزاف الحوايج و على فوا ماشي جو ديغي خايب لان تو ستريس فيه بزاف. ولكن هاد لو بروسيسوس مديور ماشي لكل الناس. يعني انا الناس اللي هما متفتفين كيتلفوا الوراق ما كيقدروش على ستريس فو ميو يمشيو يدفعوا اترافير ان كابيني. هذا سي ان كونساي لان نتايا لا عارف راسك ما عندكش هذيك لا كاباسيتي وما عندكش هذاك الصبر. حنا كل واحد وكيفاش داير فهمتيني. ميم سي انا جو ريكوموند لانه هاد البلاد هادي سي ان تري او نيفو. يعني نتايا خصك تكون كتعرف تقرا تعرف ماشي تجي بحال نقولوا واحد السيد هو اللي دار لك كل شيء وانت جاي لهنا بحال عاد حطاتك الطياره عاد تولي فين خصني نمشي فين هادي نو. زعما انا الكونساي ديالي ان بنادم يدير ليفور وهذيك الفلوس اللي غتمشي نتايا مثلا تعطيها لان كابيني واللي هي اون صوم لا يستهان بها خويا زيدها فيك. جي لهنا شريها حوايج جي لهنا سير تسارى بها جي لهنا زيدها سير حطها في قرايه. زعما انا جو كخوا كو بنادم باك بلس 5 الحمد لله قاري واعي واصل ان نيفو قرا خدم كانت عنده ريسبونسابيلتي il peut زعما he can manage صراحه. زعما انا بيرسونيلمون هذا لا في ديالي بيرسونيل. زعما الواحد راه يقدر يدير هذا لو بروسيسوس. انا ما حنا انا وزوج تاعي ما مشينا لا عند افوكا ولا عند كابيني ديميغراسيون ولا حتى شي حاجه. راسنا دفعنا جمعنا وراقنا درنا كل شيء راسنا باسكو جو تروف انا انسونسي غنجي لواحد البلاد اللي فيها كل شيء انفورماتيزي وانا ما نعرفش ندخل حتى الان سيت ويب نتسجل او ما نعرفش ندخل نسجل راسي في واس ولا. وخصكم تعرفوا انه الكابيني راه ما كيعطيكمش لي زاكسي. يعني هو كيكون عنده لاكسي ديالكم الباسورد وكل شيء. دونك انت كيقول لك الو سير جيب لي هذه الورقه. انت خويا اللي غضرب تماره انت اللي غتمشي دوز التي اف انت اللي غتمشي دوز الايلتس انت اللي غتمشي كيقول لك اوكي جيب لي هاد السكور فلاني. دونك يبقى يعطل فيك. علاش؟ غير بور فهمتي بور الفيز يبقى يزيد عليك في يبقى يشارجي عليك فهمتيني. دونك الواحد يفكر سيريوزمون في هذا الشيء. ولكن هذا ديسكليمر ان الواحد الا كان ما كيقدرش هو يدير عارف راسو كيتلف عارف راسو مثلا ما كيقدرش يمانج شي حاجه اللهم ما يبرون با لو ريسك ويمشي يعطيها يمشي يعطي الكابيني. دونك يبرون با لو ريسك. سينو الا كنتي سيدي ومولاك كابابل عارف راسك قاد عليها ديرها لراسك وراك غتوصل الحمد لله. دونك هذا كان زعما غروسو مودو البروسيس هذا. وحاجه واحده اخرى بغيت نقول لكم الناس اللي يبغيو يجوا للبي سي زعما it requires انكم تكونوا كتعرفوا لونجلي. وصراحه كندا كلها خصها لونجلي خصها تكون شنو سميتو خصها لونجلي. دونك الا عندكم دي لاكون ولا شي حاجه ولا فهمتي ستارت براكتيسين دابا مع صحابك ولا مثلا تدخل دير دي كور ولا كاين يوتيوب كاين لي سيري كاين الحمد لله. حنا في واحد ليبوك اللي كاين على انفورماسيون بغيتي تقلب راه تلقى. فو جوست شيرشي فو جوست ساكروشي يفو اتر موتيفي. هادشي كامل انا نخليها هنايا بور لا موتيفاسيون because I have to go.